السلام عليكم واهلا اهلا وسهلا ومرحبا بكم في الكوزينة معايا. غادي نعملوا واحد الكسيكسو ديال جوج الناس، حتى واحد في الدار ما بقى بغى ياكل ليا الكسكسو، حتى واحد اللي كنقول ليه كسكسو كيعمل ليا هكذا، ما بغيناش، ما عرفتش علاش. المهم عملات لاله نجمه عندها كسكسو نهار العيد وما بغات حتى واحد ياكلو. المهم وعملنا كسيكسو زوينة، كانوا الضياف، كانوا الناس، كلشي كلا. المهم هما ما بقاوش بغاو الكسكسو. كتوقع بعض المرات كتجينا الملل من شي حاجة. دابا غادي نعمل كسيكسو ديالي انا ولاله نجمه، حنا جوج الناس. وقبل غادي نعمل قهيوه، وكيف كنقولوا انا كسكسو كنعملو باي حاجة، اي خضرة كتكون كنعمل بها كسيكسو، بلا لحم بلا دجاج. بقاو معايا كويس. قهيوه هي الاولى. يا سلام يا سلام. السميد اللي ما كانش عندي، وملي كنت جاية جبتو على ود ما كنتش في الدار، ما كنتش في الدار. هي كانت بغات الكسيكسو للغدا، ساعة انا ما كنتش في الدار. يا اختي يا اختي يا اختي اللي ما كيشربش القهوة، غير باش نقول لكم. voilà ال cocotte ديالي غادي نوجد كلشي هنايا. voilà نقيت الخضرة. voilà كان عندي خيزو، عندي جوج بطاطات، عندي الفته وحده، وهنا عندي جوج ديال المطيشات طابو واحد شوية، غنعملهم في كسكسو. ولقيت عندي هاد القرعة بوحدها حتى هي غادي نعملها. هنا عملت البصله وغادي نعمل العطريه ونرجع لكم. البنات الا كتقلبوا على زيت بلديه، زيت بلديه صحية، يعني كيف كنقولوا دوزيها بالخبز مع كويس ديال اتاي ولا مع قهوة، هاد الزيت البلدية هادي. ولا انا مثلا في العشاء الا ما كان عندي باش نتعشى كنعمل بيضة، جوج ديال البيضات في مقيله، و bien sûr كنعمل شوية الزيت، وملي كيطيبوا دوك البيضات كنعملهم في الطبسيل وكنخوي عليهم زويته العود من الفوق. هادي ما نقولش لكم عليها، هادي غير ديال الاكل ما نطيبوش بها، الله يطول لي عمركم. البنات هنا عملت زيت العود وعملت الحمص مطيشه، عملت شوية ديال الابزار، شوية ديال القرفه، شوية السكنجبير، وكنعمل انا معلقه ديال التحميره، كنعمل معلقه ديال التحميره صغيرة. بو هادشي اللي عملت. غادي كاينه البصله، البصله كاينه لتحت، غادي نشحرهم وغادي نرجع لكم. انا كسكسو كنعمل له خلاصو فوق راسو، اذا غادي نرشحهم. بالنسبة الله يخليكم الحمص، انا كيكون عندي مرقد وفي المجمد، ولكن ملي كنجبدو من المجمد كنعملو في واحد الكوكوط عندي صغيرة، كنسد عليه واحد 10 دقائق عاد باش كنعملو هنايا. يلا نشرب القهيوه يا اختي القهيوه. حنا عملنا كلشي يتشحر. عملت واحد ربيطه ديال القزبر والمعدنوس، جبت واحد الفليفله حارة. المهم اتصلت بلاله نجمه قلت لها حسبي يعني واحد نص ساعة المكانة واجي الكسكسو غادي يكون موجود، على ود حيت ماشي للعشاء ولكن غنتعشاو به. ما دامت الكسكسو اذا خصنا ناكلوه قبل 7، وملي ناكلوه خصني نخرج نتمشى. voilà اما هادي يا اختي يا اختي يا اختي اش نقول لكم، يا سلام وحق الله القسم الى غير ريحه ديالها كتنشطك، كتجيب لك واحد الطاقة ايجابية، غير ريحه القهوة. اما لاله مولاتي، لاله المغربية والجزائريه والتونسيه وكله على بعضه، الى عملتي لي القهوة ديك اللي بلقامه، يعني كون كنت دابا كيف كنقولوا عندي الوقت كون عملت قهوة ديال القامة في الكاسرونه، وديك الريحة يا اختي كتطلع في الدار وكيشموها الجيران. عاد باش القهوة شي حاجة والله القسم. قال لك واحد المفتي دابا ليحينو في التيك توك، قال لك قال لهم اللي كيشرب القهوة بحال كيشرب الخمر، قال لهم اللي كيشرب القهوة بحال راك سكيري. اذا شدوا ديك الفيديو اللي هو قالها هذه تقريبا 15 عام، ومن بعد هما يلوحوا فيديو ديالو كيضرب لك في القهوة كحلة عند الضياف اللي هما فيلموه. ايوا ما بقاتش خمر، ما بقاتش. علاش؟ على ود هما كيحاولوا يقولوا لنا اي حاجة كتفيقنا، اي حاجة كتزيدنا القدام، اي حاجة كتساعدنا وهما ما كيبغيوهاش. هما كيبغيونا نبقاو حالين فمنا، عرفتي شنو مبوقه وكتشوفي فيه، واللي قالها لك تتقولي ليه امين امين. voilà دابا هو اللي كيضرب في القهوة ليحينو في التيك توك. يلا شحال ليا الكسيكسو ديالي ونرجع لكم. البنات هنا بغيت نقاسم معكم، المهم نقاسم معكم السميد. انا كي كنعمل ليه، انا كناخذ داري وكناخذ fin، يعني كناخذ رقيق. حنا ما كناكلوش الغليظ، لا انا لا خوتي لا ولادي لا كلشي ما كناكلوش الغليظ. اذا رقيق. غادي نوريكم كيفاش انا ما كنعملش البامه. مثلا انا ولا لا نجمه، الا كنا حتى ثلاثة الناس ما كنعملش البامه والكسكاس، كنعملو في ال micro-ondes. وغادي نوريكم الطريقة زوينة. المهم هنايا ما بغيتش نعمل بزاف، صافي OK، حيت غير انا وياها. bien sûr غادي نعمل هاد زويته العود اللي انا خديتها على قبلو، خطيرة هادي زوينة زويته العود. وغادي نبسبسو في زويته العود وواحد رشيشه الملحة، رشيشه الملحة طك c'est tout. انا جاية bon كلكم كتعرفوا، ولكن نقولوا للناس اللي ما كيعرفوش، كنبسبسو مزيان انا في زيت العود. ودابا غادي نخوي عليه الماء تقريبا ماشي طيب ولكن سخون، غادي نخوي عليه الماء وغادي نخليه يتشربو عاد باش نرجع ليه. ها نتوما يعني كنخوي عليه الماء ومع زويته العود بسبسناه فيها من قبل. اذا هنايا اشنو غنعمل؟ غادي ناخذ هادي وغادي نعملو فيها وغادي نغطيها. غنوريكم باش الكسكسو كيجي منفوخ بحال فواتيه، بحال فواتيه. يعني ملي كنكونوا حنا غير جوج ولا ثلاثة الناس ما كنعملش البامات الكسكسو، ولا كنتي بوحدك bien sûr ما تعمليش الكسكاس وداكشي. ها هي يا غنمشي نجيب البلاستيك. ها نتوما البنات، يعني انا عندي هادو كناخذهم من شين، كتاخدي 100 بياسه جوج ديال الاورو فيهم les tailles. المهم غادي نعملو في ال micro-ondes 5 دقائق ونرجع لكم. ها نتوما البنات، حيت هذه سخونة سخونة voilà، انا غادي نعملو هنايا وهنايا. ها نتوما البنات، هذه غير الاولى اللي عملتو في ال micro-ondes، يعني عملتو 10 دقائق. ودابا الثانية ما غاديش نعملو دابا، على ود الا عملت الثانية دابا غيبرد ليا وانا باقا الخضرة ما طابت ليا. اذا غادي نخليه هكا، غادي نغطيه. ها نتوما راه في ال micro-ondes، غادي نخليه هكا، غادي نغطيه. وملي نبغي نعمل المرة الثانية bien sûr غادي نردو هنايا. غادي نزيد شوية الماء، ما تفزقوش بزاف البنات، داكشي تدريجيا. غادي نزيد شوية الماء ملي نبغي نردو ان شاء الله. ها نتوما هنا زدت الماء، هنا زدت شوية ديال الماء، غادي نخليه تيتشربو. وعاد باش ديك الساعة كيف كنقولوا، ها انت يا اختي، ها انت يا اختي، ها انت يا اختي، ما تولديش عملات ليا خاتم ديال الذهب هذا. ها انت يا اختي جابتو ليا لاله نجمه غير دابا، الله شكرا ليها، يعني بروسي في سميتي كلشي، الله يحفظها والله يطول ليها عمرها. البنات باش ما نغلطش، قالت لي دابا لاله نجمه، قالت لي لا خدات واحد، يعني خدات اصاله واحد لامها وواحد ليا، voilà خدات واحد لامها وواحد ليا. وزويون ال style ديالو زويون. وهاد اليد انا ما كنبغيش نعمل فيها الخواتم، عامله فيها غير هاد، عامله فيها غير هذا، وجاني هذا جاني زويون. وما عرفتش كيفاش عرفت العبار ديال يدينا بجوجنا. المهم واحد لامها وواحد ليا. دابا غادي نردو هنا لهاديك ال soupière ديال الزجاج، ما كنعملوش البنات في البلاستيك. ها نتوما كيف. كيفاش كيهبط ما شاء الله. غير هو خصكم ملي تسقيوه خاصو يشرب مزيان باش ما يتعجنش ليكم لا في الكسكاس ولا في ال micro-ondes. عملت غير شوية وما شاء الله شحال عطا، شحال عطا، شحال عطا. Voilà، نعاود نغطيه ببلاستيك وندخلو ال micro-ondes. ها نتوما، الله يخليكم، ها نتوما، ها هو الداخل فيه. ها نتوما شفتوه. ممكن تغطيوه بطبسيل البنات، ممكن تغطيوه بطبسيل. Voilà، ها نتوما البنات، انا يلاه خرجتو من ال micro-ondes، منقدرش نمسو. حبه كتجري على اختها، ها نتوما الحبة كتجري على اختها. وملي نبغيو نحركوه، انا مزاوده فيكم، ملي كيكون سخون ما تحركوش بمغرفه ولا معلقه، بفرشيطه، باش ما كيتعجنش لينا. غير جوج ديال المرات، غير جوج ديال المرات، يبرد يبرد ونرجع لكم. ها نتوما البنات، جاني الجوع، جاني الجوع بجوجنا، جاني الجوع، جاني الجوع. تا لالا نجمع. ها نتوما عملنا قصيريه، voilà، غير بالخضر، غير بالخضر. Voilà المرق ها هو باقي اختي. المرق غادي نعملو في جبيبينيات وغادي نحطو. اللي بغى المرق يزيد المرق. حقكم في الجنه. وكنقول لكم يعني هاد الطريقة ديال ال micro-ondes انا كنعملها حتى دابا. لاله نجمه قالت لي ما كانتش كتعرفها، على ود راجلها ما كياكلش الكسكسو وداكشي، عنده السكر الحاد، الاكل ديالو معين. Voilà البنات، غادي نمشي نجلسو. هما ما كيعملوش القصريه، هما كل واحد كيسربي في طبسيلو، ولكن انا كنعمل واحد الحاجه، كنسقي في القصريه même ملي كيكونوا ولادي وكلشي، كنسقي في القصريه وكنحط طباصل ومعالق كندورهم بالقصريه. يعني بنادم ما ياكلش من القصريه، ياخذ في الطبسيل، كل واحد ياخذ في الطبسيل. ملي كنكونوا حنايا يعني بزاف، راه ما بقاش بنادم كيعمل يديه ويبقى يدخل ويجبد، ولا خو كيجبد طبيسيل ومعالق وكل واحد كيجبد حقه. اللي بغى المرق كيزيدو واللي ما بغاش ما كيزيدوش. وما نسيناش الفليفله الحاره. يلا حقكم في الجنه، احبكم في الله والسلام عليكم.